مرحبا يا أصدقائي، يا رب تكونوا في أفضل حال. اليوم بيكون الجزء الأول من الدرس الثالث من سلسلة تعلم أساسيات برنامج الريفت المعماري، وفيه بوضح لك طريقة استخدام أهم الموديفاي تولز اللي هي أدوات التعديل في البرنامج، مثل الموف والكوبي والروتيت والألاين والأوفست والميرور وغيرها من الأدوات المهمة اللي ما لنا غنى عنها في أي برنامج. بعلمك اختصاراتها، طرق استخدامها، الاختيارات المختلفة اللي تظهر في الكونتكست والتاب. طبعا هي أدوات سهلة وإن شاء الله ما فيها تعقيد أبدا، لكن تعلمها واستخدامها بالطرق الصحيحة بيسهل عليك سير العمل وتكون أسرع وأكثر كفاءة. الدروس السابقة في صندوق الوصف في أول رابط من روابط الدروس السابقة. قبل لا نبدأ بالأدوات وناخذها أداة في مجموعة من النقاط اللي بتنطبق على كل هذه الأدوات بقول لك عليها في البداية علشان تحطها ببالك وعشان ما نعيدها كذا مرة خلال الدرس. النقطة الأولى، وين هذه الأدوات؟ كل هذه الأدوات موجودة في الموديفاي تاب هنا، وهذه الأدوات اللي بنركز عليها اليوم. ولو كنت بأي تاب ثاني واخترت أي عنصر بينقلك هو مباشر للموديفاي تاب، بيكون هو الأكتف. النقطة الثانية، لو نسيت استخدام أي واحدة من هذه الأدوات، أحيانا في أدوات ما بنستخدمها كثير، كل اللي عليك تسويه إنه حط الماوس على هذه الأداة بيظهر لك اسمها، وطبعا أغلب الأدوات اختصارها، بيظهر لك وصف أيضا عن هذه الأداة كيف تستخدم وفيديو. الفيديو بس استنى عليه ثواني على بال ما يحمل، فكل هذه الفيديوهات ممكن تفيدك. النقطة الثالثة، بالنسبة للاختصارات، كل الاختصارات مكتوبة جنب الأدوات، لكن لو تبغى تغير على أي اختصار بتضغط على الكيبورد كي والإس، بيظهر لك هذا الويندو اللي هي الكيبورد شورت كتس. تبغى تغير أي أداة، مثلا نبغى الروتيت، نكتبها هنا في البحث، وبعدها نكتب هنا مثلا اخترناها، نحط أي اختصار احنا ثاني نبغاه، اسمه يكون مستخدم، ونضغط على أساين ونضغط على أوكي. لو نسيت هذا الاختصار، من فايل نضغط على أوبشنز، بعدها يوزر انترفيس، هنا هذه كيبورد شورت كتس، نضغط على كستمايز، نفس الويندو بالضبط لو نسيت هذا الاختصار. وبالنسبة للاختصارات نقطة بسيطة أيضا، إنه لو كان الكيبورد عندك في العربي ما راح تشتغل، فدائما لو حاولت تسوي الاختصارات أو تكتبها وما تشتغل معك، أعرف إنه الكيبورد عندك في العربي، فحول اللغة الإنجليزي وراح تشتغل معك تمام. النقطة الرابعة، نحط دائما عينك على الستاتس بار اللي موجود في الأسفل بيسار الشاشة، هو شريط معلومات بيساعدك أو بيعطيك خطوات أو ستيبس إنه كيف تستخدم هذه الأداة. حددنا على أي واحد مثلا من العناصر نبغى نسوي، مثلا ميرور، إيش بيقول لنا؟ مكتوب select the axis of reflection، يعني نحدد المحور اللي نبغى نسوي reflection عليه. مثلا حددنا هذا فسوينا كذا reflect أو سوينا mirror، فهذه بكل سهولة إنه نحط عنا على هذا الشريط عشان نستفيد ونعرف إيش نسوي أو كيف نستخدم هذه الأداة. النقطة الخامسة، هل نحدد وبعدها نختار الأمر، أو ممكن نختار الأمر بعدها نحدد؟ هنا بقول لك إنه كل الطريقتين صحيحة وعادي ما تفرق. على سبيل المثال عشان يوضح الكلام، حددنا على هذه الطاولة، بعدها نختار الموف تول، ممكن هنا كذا نتحرك بسهولة تمام. أو ممكن العكس، نضغط على الام في على الكيبورد أو نختارها من الأدوات من الموف، بعدها أحدد عليها. هنا بتوقف هذه النقطة مع بعض الناس، بس تركة بسيطة. كل اللي تبي تسويه إنك تضغط إما السبيس بار أو الانتر وتشتغل معك الأداة، وممكن بعدها تسوي الموف أو الكوبي أو الروتيت. زي ما قلنا هذه الأوامر تنطبق على كل الأدوات. أن نتعامل مع كل هذه الأدوات طبعا بيشتغل معنا السناب مباشرة. بنتكلم عن السناب بالدرس القادم بإذن الله بالتفصيل، بس أحب أقول لك يعني ممكن تتحرك من الميد بوينت، ممكن تتحرك من انترسكشن، ممكن تتحرك من الميدل، يعني كل هذه السنابس بتطلع لك، ومو شرط من العنصر بس اللي أنت تحركه، ممكن تختار من عنصر يكون ثاني وتسوي سناب منه. بنتكلم عليها في الدرس القادم بالتفصيل، لكن قلت أقول لك عليها بس بشيء بسيط بهذا الدرس لأنها بتنطبق على كل هذه الأدوات. نبدأ بالأداة الأولى اللي هي الموف، نختارها ممكن زي ما قلنا، بعدها نختار العنصر اللي نبغى نحركه ونضغط على انتر أو السبيس بار. هنا في عندنا بعض الاختيارات. الأول constrain لو كان عليها صح يعني كأنك ضاغط على الشفت، بتتحرك بس بشكل عرضي horizontal أو بشكل طولي vertical، ما راح يسمح لك تتحرك بأي زاوية، كأنك ضاغط شفت بالضبط. لكن لو شلت هذا الاختيار بتتحرك بكل الاتجاهات عادي، فأنت ممكن تحطه أو تشيله. الاختيار الثاني disjoint
هذا بيفيدنا بحالة مثلا حوائط، يعني عناصر تكون مرتبطة أو متصلة ببعض. لكن لو كان مثلا طاولة أو كرسي أو أي قطعة أثاث أو أي عنصر ما يرتبط بالثاني، عادي يعني هذا الاختيار ما راح يفرق معنا. لكن في الحائط بما أننا اخترناه الحين لو حركناه عادي ما راح يصير مشكلة. لكن تخيلوا أنه إحنا نشيله، نضغط على الموف، لو شلنا هذا الاختيار وحركنا تتحرك معنا الحوائط الثانية. ليه؟ لأنها مرتبطة فيها. الاختيار الثالث معطل بالنسبة للموف اللي هو الملتبلاي، اللي هو عشان لو حطيت عليه صح بنشوف بعد شوي في الكوبي بيسمح لنا ناخذ كذا نسخة بدل ما كل شوي نختار كوبي ونرجع. بيسمح لنا يعني طول ما عليها صح بيكون داخل هذا الأمر. وممكن طبعا إنك تكتب الرقم ونختار سناب، هل حنا نبغى من هنا أو نبغى من هنا، من وين نبغى نسوي لها موف. طبعا ما ننسى إن نسوي ديسجوين بالنسبة للحائط، وممكن نكتب عدد أو ممكن نشوف بالنظر ونضغط على انتر، أو إننا نشوف بالنظر ونحرك نشوف وين المكان اللي يبغى نوقف فيه، وبعدها نضغط ضغطة واحدة بالماوس. ثاني أداة بنتكلم عليها وهي للنسخ داخل البرنامج، وهي طبعا الكوبي. نحدد على العنصر اللي احنا نبغى ننسخه ونكتب على الكيبورد CO اختصارها، وممكن ناخذها طبعا من الأدوات، لكن من الأفضل خصوصا هذه الأدوات اللي بنستخدمها بكثرة أن نتعود على الاختصارات. طلع أو ظهر في الكونتكستوال تاب نفس الاختيارات بالنسبة للموف. عندنا كونسترين لو حطينا عليها صح نتحرك بشكل طولي أو عرضي، بس لو شلناها بنتحرك بكل الزوايا بكل أريحية، ما يكون فيه أي قيود. الاختيار الثاني ديسجوين مفعل عندنا حتى في الحوائط، لأنه كذا احنا بناخذ منها نسخة ما راح نحركها علشان يربطها أو يفصلها عن بعض، فهذا الاختيار غير مفعل. الاختيار الثالث لما يكون عليه صح، وأنا أشوف من الأفضل إنه دائما تخلي الصح على الملتبلاي، وبعدها تاخذ عدد النسخ اللي أنت تبغاها، ومتى ما خلصت من الأمر اضغط على اسكيب. لأنه لو اخترنا كوبي وبعدها شلنا هذا الاختيار، مجرد إن لما ناخذ النسخة الأولى خلاص هو بيطلع من الأمر تماما. ممكن طبعا ننسخ، نكتب المسافة اللي احنا نبغاها، مثلا حددنا العنصر نضغط على CO في الكيبورد، بعدها نتحرك نكتب المسافة اللي احنا نبغاها، وبعدها نضغط على انتر، وكذا سوى لنا نسخة منها. وإنه نحدد على هذا العنصر نختار CO مرة ثانية، وبعدها نتحرك بشكل نظري، يعني مثلا نبغى ننسخه من هنا لهنا. وطبعا نستفيد من السناب عشان نشوف المسافات، فممكن نكتب أعداد أو نشوفها بشكل نظري. ممكن أيضا تسوي كوبي بأنك تضغط على كنترول-C كنترول-V وكذا تقدر تنسخ، يعني زي كل البرامج. وممكن اختيار ثالث أنك تضغط على الشيفت والكنترول وتسوي دراج، مثلا هذا العنصر نبغاه شيفت وكنترول ونسحب ياخذ منه نسخة. ننتقل لثالث أداة وهي الروتيت. فيها بعض الاختيارات زيادة عن الموف والكوبي لكنها جدا بسيطة. نختار العنصر اللي نبغاه، نضغط على RO في الكيبورد. خلونا نشوف الاختيارات مع بعض. الأول الديسجوين، لو كان عليها صح وسوينا روتيت بنشوف إنه خلاص بيحرك هذا العنصر بيفصله عن العناصر الثانية أو الحوائط الثانية اللي مرتبطة معه. لكن لو سويناه لروتيت وكنا شلنا الصح من هنا بتتحرك هذه الحوائط معاه اللي طبعا مرتبطة فيه. فانتبه، هل أنت تبغاها تتحرك ولا لا؟ نضغط على RO، وهذا طبعا الاختيار زي ما قلنا إنه بيكون يفيدنا بالذات بالحوائط والعناصر المتشبكة ببعض، لكن العناصر الثانية أو كان أي فرنتشر ما له علاقة. الاختيار الثاني، هل أنت تبغى تاخذ نسخة من هذا العنصر اللي تبغى تسوي روتيت، يعني كأنك تسوي روتيت وكوبي بنفس الوقت، فممكن نضغط على الكوبي على طول بيشيل الديسجوين، لأنه كذا أصلا نسخة ما لها علاقة بالنسخ الثانية، وبعدها ناخذ الزاوية اللي احنا نبغاها. الاختيار الثالث اللي هو الأنجل، نضغط على RO. ممكن نكتب الزاوية من هنا، مثلا نبغاها 45 درجة ونضغط على انتر، هو سوى لنا على طول الروتيت. وممكن حنا نسويها بنفسنا، يعني واحنا مختارينه RO نختار الزاوية اللي نبغاها مثلا كذا، نضغط على انتر، وممكن نكتبها كعدد RO، وبعدها مثلا نكتب 90 درجة ونضغط على انتر. فهذه الاختيارات زي ما قلت لكم يعني بسيطة ما يبغى لها. الأخيرة بالنسبة للروتيت اللي هو center of rotation، ممكن نضغط على البليس عشان نغير center of rotation اللي هو هذه النقطة.
نضغط على البليس وبعدها نغير. لا احنا نبغى نسوي روتيت صح، بس نبغى نسوي لها روتيت من هنا، نسوي زوم ونختار النقطة اللي نبغاها، فكذا نقدر نسوي روتيت من هذه النقطة بهذا الشكل. وممكن أيضا لو ما ضغطنا على البليس من هنا، أنت بس تعال شوف أصلا الماوس كيف شكله بيتغير. أول ما نجي عليه بينشال هذا اللاين، فأنت أضغط عليه وحركه بالمكان اللي أنت تبغاه. وممكن ما يكون أصلا يعني مع هذا الحائط، ممكن نخليه بأي مكان ثاني، مثلا هنا بنص العمود، وبعدها نسوي له روتيت بهذا الشكل. الألاين تول طبعا من الأدوات اللي ما نستغني عنها في البرنامج، لأنها بتساعدنا نعدل على المحاذاة أو نتأكد من المحاذاة. نوصل لها بأن نضغط على AL في الكيبورد. بنشوف الاختيارات اللي طلعت في الكونتكستوال تاب، لكن في البداية خلونا نشوف كيف يشتغل بطريقة عامة. نختار الريفرنس، بعدها نختار العنصر اللي نبغاه يتحرك. يعني مثلا لو نبغاه يتحرك هنا نختار الريفرنس، بعدها نختار مثلا هذه السوفة تحركت لهذا المكان، أو مثلا نبغاه يتحرك هنا فنختار الأولى بعدها نختار الثانية. بيظهر عندنا هذا اللوك الأزرق، ممكن نضغط عليه لو نبغى هذه العناصر تكون مرتبطة ببعض. مثلا لو حركنا الحين واحدة تتحرك الثانية معها، وهذا ثاني اختيار موجود في الكونتكستوال تاب. يعني لما نضغط على AL بنشوف إنه في لوك. هذا اللوك لو اخترنا عليه الحين، لو سوينا alignment مثلا خلينا نختار alignment مرة ثانية، اخترنا من هنا نسوي لهذا الثاني، الحين خلاص صارت لوكت أصلا على طول مع بعض بدون ما يبان عندنا اللوك، وبدون ما نسوي لها لوك. كل ما نحركها بتتحرك مع بعض لأن اخترنا صح على اللوك. لو ما تبغى شيله من الاختيارات. الاختيار الأول اللي هو multiple alignment، لو حطينا عليه صح نشيل اللوك. بكذا لو نبغى مثلا على ريفرنس واحد على هذا نحرك كذا عنصر، فنستمر نضغط على كل العناصر اللي نبغاها تتحرك لهذا الريفرنس. فهذا الاختيار جدا مفيد. بعدها في preferences، هذه للحوائط، هل تبغاها في السنتر لاين أو الفيس أو السنتر اوف كور أو الفيس اوف كور. لما نيجي نسوي alignment مثلا للحوائط نبغاها للسنتر لاين، فنختار الأول وبعدها نختار الثاني، فكذا سوى لنا align بالسنتر لاين للحوائط. وبتفيدنا أيضا لما الألاين تول حتى مو بس نسوي alignment، نعدل على الاتجاه. على سبيل المثال لو عندنا حوائط، مثلا في حائط مرسوم بهذا الشكل والثاني مرسوم بهذا الشكل، الحين لما نسوي align بنشوف إنه حتى يتعدل اتجاهه، حتى لو كانت يعني مو حوائط شيء ثاني. مثلا نسوي لها rotate RO وحركناها. الحين لما نضغط على AL اخترنا على الأول بعدها نختار الثاني، بنشوف إنه تعدل الاتجاه والalignment كلهم مع بعض. الأوفست تول اختصارها على الكيبورد OF. بيكون عندنا اختيارين نختار واحد منهم، لأن اختيار واحد بيلغي الثاني. نختار إما جرافيكال أو نيوميريكال. لما نختار جرافيكال يعني إحنا بنتحرك على الشاشة، نختار الاتجاه والمسافة اللي نبغاها ونضغط، وممكن ندخل العدد لكن على الشاشة. لما نختار النيوميريكال لا، احنا بنحدد هنا على طول الرقم اللي احنا نبغاه او المسافة اللي احنا نبغاها وهو بيسوي لنا اوتوماتيك. خلونا نشوف الاختيار الاول، مثلا جرافيكال، ونبغى نسوي اوفست لهذا الحائط فنختاره ونضغط عليه، بعدها نضغط ونتحرك. طبعا زي ما قلنا ممكن نتحرك بهذا الاتجاه او نتحرك بهذا الاتجاه، ونشوف ممكن نتحرك لين نوصل للمكان اللي نبغاه لو ما احنا متأكدين من المسافة ونضغط، او اننا نكتب العدد وبعدها نضغط على انتر. الاختيار الثاني النيوميريكال، لما نضغط عليها طبعا بيكون عندنا فتح الأوفست، نقدر نكتب هنا العدد، وممكن نختار إنه نبغى نسوي 2 متر أو أي عدد ثاني، وبعدها اختار الاتجاه واضغط عليه ضغطة واحدة وهو بيسوي لك، ما يحتاج إنك يعني تمشي زي اختيار الجرافيكال. آخر أوبشن عندنا اللي هو الكوبي، هل نبغاها تكون نسخة أو لا. نحذف أول شيء هذول، نضغط OF مرة ثانية. خلونا نشوف. طبعا إحنا قبل شوي كان اختيار الكوبي محطوط عليه صح، وهو في الديفولت يكون عليه صح، لكن لو ما كان عليه صح وسوينا له offset أكيد زي ما تتوقع إنه الحوائط المتصلة فيه بتتحرك معاه لأنه حائط. بالنسبة لأمر ميرور، في أداتين ممكن نستخدمها عشان نسوي ميرور داخل البرنامج. الفرق بين هذه الأداتين بسيط. الأولى بيسمح لنا أنه نختار المحور من على الشاشة، أما الأداة الثانية بنرسم المحور كخط وهمي وبيسوي لنا ميرور على أساسه. تعالوا نشوفها مع بعض. الأداة الأولى اختصارها MM،
نختار مثلا هذا الحائط، نضغط على MM في الكيبورد. هذا هي الأداة اسمها Mirror Pick Axis. طبعا زي ما احنا شايفين في الكونتكستوال تاب ما في إلا اختيار واحد اللي هو النسخ كوبي. اخترنا، بعدها نختار أي أكسس. زي ما احنا شايفين كل هذه الأكسس ممكن نضغط عليها. مثلا نختار هذا الأكسس، نضغط عليه ضغطة واحدة وسوى لنا ميرور. وطبعا أخذ نسخة منه طول ما أنه حاطين صح على الكوبي. لو ما نبغاها تكون نسخة ثانية، نبغاه هو نفسه يتحرك، نضغط على MM، نشيل الكوبي وبعدها نسوي ميرور، وكذا هو كامل الحائط اتحرك لنا. فأنت شوف، لو تبغى كوبي خلي عليه صح، لو ما تبغى كوبي شيل الصح، يعني تبغى نفسه يتحرك. الأداة الثانية اللي هي Draw Axis، اللي هي الأداة اللي هنا اختصارها DM على الكيبورد. نختارها، نضغط على DM وبعدها بيكون عندنا نرسم زي ما قلنا خط وهمي وبيسوي لنا ميرور على أساسه. ونفس الشيء ما في إلا اختيار هل هو كوبي أو لا. DM نحط على الصح لو ما نبغاها كوبي، وبعدها نرسم المحور وكذا بيسوي لنا ميرور لهذا الحائط. الترم والإكستنت في 3 أدوات نستخدمها عشان نسوي ترم وإكستنت. كل واحدة طبعا لها استخدام مختلف. خلونا نشوف استخداماتهم والفرق بينهم. الأداة الأولى اسمها ترم وإكستنت تو كورنر. لو كان عندنا مثلا رسمين بهذا الشكل ونحتاج نسوي لها ترم، نضغط في الكيبورد TR الاختصار، بعدها نختار الحوائط أو الجزء من الحائط اللي نبغى نبقيه. فنختار الحائط الأول هذا الجزء، ومن الحائط الثاني هذا الجزء، نضغط عليه، فكذا حذف لنا أوتوماتيك كل الزيادات. الاختيار الثاني اللي هو الإكستنت، لو كانت مرسومة بهذا الشكل أو مين متصلة بعدها حبينا نلصقها ببعض أو نوصلها ببعض، نفس الشيء نضغط TR، وطبعا الحائط الأول والحائط الثاني، فكذا صارت ترم. بالنسبة للاختيار الثاني أو التول الثانية ما لها اختصار، اللي هي ترم Extend Single Element. نختارها، بعدها نختار مثلا على هذا الحائط ونطول له هذا الحائط. لو نبغى نعيد ده مرة ثانية لازم نرجع نختار الأول بعدها نختار الثاني. طبعا الأداة الثالثة بتحل لنا هذه المشكلة، بمعنى Trim Extend Multiple Elements. فنختار الحائط اللي نبغاه تتحرك عليه كل الحوائط، بعدها نختار الأول الثاني ونستمر نضغط على كل الحوائط اللي نبغى نطولها. في أداتين ممكن نستخدمها للسبلت. الأداة الأولى اختصارها على الكيبورد SL، ونختار المكان اللي نبغى نسوي منه سبلت، مثلا هذا المكان، وبكذا يكون فصلنا هذه الحوائط عن بعض، هذا الحائط الأول وهذا الحائط الثاني. حتى لو حذفنا واحد أو غيرنا خصائصه يكون ما له علاقة بالحائط الثاني. بالنسبة للأداة الثانية ما لها اختصار، بس ممكن نختارها من هنا Split with Gap. نختار المكان اللي نبغى نسوي فيه سبلت، نضغط عليه وكذا سوالنا سبلت وفي بينها جاب. الأري تول اختصارها على الكيبورد AR. تظهر مجموعة من الاختيارات في الكونتكستوال تاب. تقريبا هذه الاختيارات أكثر من كل الأوامر الثانية لكنها بسيطة. الاختيار الأول نختار هل هو بنتحرك بشكل خطي linear أو radial نصف قطري. ممكن نختار الأول أو الثاني. بعدها عندنا الاختيار أن نخليها بعد ما نسوي الأري جروب تكون مرتبطة ببعض أو لا. فهنا بهنا نحدد، ممكن نحط عليها صح أو نشيل هذا الصح. وبالنسبة للعدد النمبر هذا بيفرق لو كنا حطينا جروب ولا لا. بمعنى لو كنت حطيت جروب ما يفرق النمبر هنا اللي تحطه مرة، لأنك ممكن تزيد بعد كذا. لكن لو شلت الصح وصارت ما لها علاقة ببعض تضطر تسوي أري مرة ثانية. خلونا نشوف إلى هنا بالتطبيق العملي وبعدها نكمل. اخترنا أنه يكون لينير، واخترنا الصح على الجروب، واخترنا العدد أنه يكون 2. بعدها نختار نقطة البداية، ممكن نبغاها من هنا لهنا. تمام. الحين زي ما احنا شايفين أنه في عدد ممكن نحطها 5. نضغط على انتر. زي ما قلت لكم أنه ممكن لما نكون حاطين صح على الجروب أننا نقلل أو نزود، ممكن نبغاها 3. الحين نضغط على انتر وصارت كذا مرتبطة ببعض. طبعا ممكن نسوي لها edit للجروب وممكن نسوي لها ungroup. نرجع الباقي الاختيارات بس نتراجع، نضغط على AR. الحين لو شلنا الجروب وحطينا العدد، مثلا حطينا العدد 4 واخترنا انه من هنا لهنا فحط لنا 4. الحين ما نقدر نعدل على الأري لأنها مين مرتبطة ببعض.
الاختيار اللي بعد كذا نضغط على AR، نختار، نضغط على Enter. الحين نبي نحط صح. أنا أشوف إنه من الأفضل إنه نحط دائما صح على الجروب، بعدها ممكن نسوي لها ungroup، لكن عشان نقدر نعدل عليها بسهولة. في اختيارين move to second أو last. إيش الفرق بينهم؟ لما نختار second يعني إحنا حطينا الأول، حطينا الثاني، خلاص بعدها خلاص إحنا حددنا المسافة أو الديستنت، وبعدها نختار العدد مثلا 4 وانتر. خلونا نشوف لو اخترنا last إيش بيصير. AR نغير من second last، بمعنى إنه إحنا اخترنا مكان الأول، بعدها نختار مكان الأخير، وبعدها نحط العدد 4. فهو بيسوي أو بيقسم هذه المسافة اللي أنت حطيتها بحسب عدد العناصر. لو زودت مثلا حطينا 8، بيرصهم كلهم جنب بعض بنفس الديستنس اللي أنت اخترتها في البداية. فهذا الفرق بين إنك تختار second أو last. الاختيار الأخير سهل طبعا، عرفناه بكل الأوامر، اللي هو الكونسترين. لما تكون عليها صح بيكون تتحرك بشكل طولي أو عرضي، لكن لو ما عليها صح بتتحرك بكل الاتجاهات. فممكن تشيل الصح أو تحطه بحسب الشيء اللي أنت تبغى تسويه. كل هذه الاختيارات اللي تكلمنا عنها موجودة مع الاختيار الثاني اللي هو لما نختار راديال إلا الكونسترين. أكيد لأننا ما راح نتحرك عشان أصلا بشكل طولي أو عرضي، هي الوحيدة اللي بتروح من عندنا. لكن كل الاختيارات اللي تكلمنا عنها اللي هي هل هي جروب، عددها، move to second أو last، كلها موجودة معنا. وزاد علينا اختيارين اللي هو الأنجل، الزاوية، والسنتر اوف روتيشن. الأنجل ممكن نحددها من هنا نكتبها كعدد، أو نسوي روتيت من هنا ونشوف. يعني ممكن نخلي الزاوية 20 مثلا أو 25، بعدها نضغط على انتر، سوالنا وحط لنا العدد. طبعا طول ما هي جروب نقدر نعدل عليها، مثلا نخليها مثلا 4 متر، نضغط على انتر فسوالنا روتيت بهذا الشكل من هذه النقطة. نتراجع، نختار الاختيار الثاني AR، نختار Center of Rotation، ممكن نسوي لها Place، نختارها من هنا وبعدها نغير المكان، أو زي ما قلنا نضغط على الديفولت عشان يرجعها زي ما كانت. ممكن نختار Place، وممكن نضغط إحنا على النقطة ونحدد المكان اللي نبغى نسوي منه روتيشن، وبعدها نرسم الزاوية مثلا نبغاها من هنا. طبعا هذه السكند ممكن نخليها اللاست يكون هنا، ونحط العدد مثلا 5 ونضغط على انتر فسوى لنا روتيت بهذا الشكل. لو تبغى تتعلم أكثر وتستفيد من كل التبس اللي تكلمنا عنها بدرس سابق، في درس ظاهر لك على شاشة وبحط لك الرابط له في الوصف. أداة السكيل اختصارها على الكيبورد RE، غير كل الأدوات الثانية. كل الأدوات الثانية تقريبا الاختصار من نفس الاسم إلا السكيل. خلونا نرسم حوائط على جنب بس عشان نشوف كيف نستخدم هذه الأداة. مثلا رسمنا الحائط أو الحوائط هنا، لو نبغى نسوي لها سكيل نضغط على RE على الكيبورد، بعدها نحددها كاملة ونضغط على انتر أو السبيس بار. عندنا اختيارين، أما نختار جرافيكال أن لما اختار هذا الاختيار زي كل الأوامر إننا بنكبر أو نصغر باستخدام على الشاشة يعني، أو الاختيار الثاني نيوميريكال، نحط عدد معين أو سكيل معين هنا، وبعدها مثلا اخترنا 2 نضغط على الشاشة RE مرة ثانية، نحط سكيل ثاني مثلا 0.5، بعدها نضغط داخلها وكذا صغرناها. أما الاختيار الثاني الجرافيكال زي ما قلنا نختار من أي نقطة، ممكن نبغى نكبر أو نصغر من هنا لين هنا ونكبر، أو لو نبغى نصغر ممكن نختار من هنا لين هنا ونصغر بهذا الشكل. ومن الأدوات المهمة والسهلة جدا في الموديفاي البن والأنبن، بتسمح لنا أن نحدد عناصر معينة نثبتها بأماكن معينة وما نسمح لها تتحرك إلا لما احنا نقرر أننا نسوي لها أنبن، وبعدها ممكن نحركها. وكذا نثبت أنه في أشياء معينة ما نبغاها تتحرك أبدا، أنها مستحيل تتحرك. كيف نستخدمها؟ بسهولة. احنا عندنا هذا العمود نبغى نثبته، كل اللي بنسويه نضغط في الكيبورد على PN أو نختارها طبعا من التولز من هنا، وزي ما احنا شايفين ظهر هذا تقريبا شكل الدبوس عليها. الحين لو حاولنا نسوي لها موف ما راح نقدر نحركها، مستحيل إلا لما نسوي لها أنبن. كيف نسوي لها أنبن؟ نضغط على UP في الكيبورد الاختصار، أو نختار التول من هنا، أو أننا وإحنا حطينا لها بن نضغط على الدبوس نفسه، فكذا سوينا لها أنبن وممكن نحركها عادي بسهولة.
أي أدوات بسيطة لكن جدا مهمة وبتفيدنا أيضا كثير بعدين لما ندخل مخططات الكاد وما نبغاها تتحرك، أو لما نحط أعمدة، أو لما نحط جريد وما نبغاها تتحرك على طول نسوي لها بن. آخر أداة بنتكلم عليها اللي هي الديليت. طبعا بكل سهولة ممكن تحدد على أي عنصر ما تبغاه وتضغط على الديليت اللي في الكيبورد وكذا سويت ديليت بسهولة. لكن قلت هي آخر أداة ولازم نتكلم عليها. بسهولة نستخدمها إن نضغط على الإكس ونختار العنصر اللي تبغاه تحذفه وتضغط على إنتر أو سبيس بار، أو إنك تحدد على العنصر اللي تبغى تحذفه وتختار DE اختصارها في الكيبورد وكذا يكون حذفتها. وهذه أهم الموديفاي تولز اللي حبيت إنك تتعرف عليها بدرس اليوم. حاول تطبق عملي قدر المستطاع على هذه الأوامر عشان تاخذ يدك عليها وتحاول تتذكر اختصاراتها. لو استفدت اشعرني بالضغط على زر الإعجاب. الدرس القادم بمشيئة الله بيكون تكملة لهذا الدرس، وبشارك معكم أيضا بعض الأوامر اللي بتفيدنا للتعديل على المشروع. فلو مهتم بهذا النوع من المواضيع اشترك في القناة وفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد. اترككم أنا هنا في أمان الله.